اعطيني شوي olive oil. بعد الاحباط طبعا اللي احنا فيه، محبطين جدا، قلنا خلينا نسوي اتشار ليمون، مخلل ليمون. يلا حطي، بس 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 بس، وايد. Looks good, huh? Looks good. تصورين؟ شو تصورين؟ شو تصورين؟ خلاص نبي نحط حرتنا بأي شيء. اي والله انا شكلي بغسل الحوش كامل اليوم. ما شفتيني احباط. تحمست احباط. من الإحباط، قمت أغسل المطبخ مع البنات. والله احنا متحمسين كنا وايد. بس إن شاء الله، إن شاء الله فهد للحين يلا في يلا. chance. إيه. نلعب chance يلا. مع شو اسمهم هذيلا؟ البوسنة. البوسنة. إن شاء الله بنفوز عليهم. معليش، excuse me بوسنة. إن شاء الله بإذن الله للحين في chance. في امل. نرجع لكم بعد شوي. ها ماما، كنتي شو تسوين؟ سوي مدام احلام قولي الحين سوي ليمون. ايوه. ها فيفيان، شو تسوين حبيبتي؟ مدام احلام قالت تعطيكم 1 week اجازه، ها؟ 1 day. 1 day، okay. يوم. 1 day. يوم اجازه عشان المجهود الجبار، وانا مالي حق في اجازه. يا سلام يا مفاهد، يا سلام يا سلام يا سلام. الله الله الله. اعطيني جزر. Give me carrot. Give me the carrot. اعطيني carrot. خليني اسوي حالي carrot. خلاص. شو تسوي ام فهد؟ ليش تحطين جزر فوق؟ تفنن. شفتي راشد ماجد شو يقول؟ تفنن في طرق الحب. نعم نعم. انا قلت تفنن في طرق الاتشار. احنا اليوم قاعدين نسوي ليمون مخلل على الطريقة المصرية. ايوه بقى، زين نسوي طريقة حلوة. بس هذا مو وايد spicy، صح؟ حطيت فيه مج كامل spicy، وحطيت فيه فلفل احمر الحار وطحنته. تقولي مو spicy، spicy 3/4. ما شاء الله ما شاء الله. لأنه الصراحة زادت علينا الطلبات، أوردرات. في ناس قاعدين ياخذون عطر من عطوري اللي هو الثريا. طبعا الثريا، بقول لكم على الثريا موضوع وايد مهم. ترى أنا اللي صنعت الثريا. شفتوا كيف أصنع الليمون؟ شي كنت أصنع الثريا، كنت أشيل وأحط وأقول شيلوا هذا وخففوا هذا وهذا ما أبغي وايد، لين ما طلعت هالريحة عندي. المشكلة اللي يتصلون يبون العطر يقولون بيعونا مع العطر أشار. واحدة وصلت قيمة غرشة الأشار 10,000. طيب ليش؟ خلاص قلت حق عامر، عامر أرسل لها غرشة. أخلص بس هذا ماما حبيبتي. أمري، إيش تامرين؟ What you want؟ إني قلت بتروحين الحجرة وبسرق من الأشار مالك. حق من؟ حقي. بعد مرة ثانية؟ إيه. Alors mademoiselle. لقيت عندي في البيت في الحديقة أنا أزرع ليمون، لقيت عندي تقريبا 4 كيلو، فشلته وسويته مخلل ليمون بالجزر، وايد لذيذ ما شاء الله لا قوة إلا بالله. كل شوي أمنكم تقولون ما شاء الله. شوفوا مجمله، هذا على يومين 3 يتوكل، خلاص بالعصفر، شيء خيال ما شاء الله. يدي نظيفة ترى، توني شايل الجلافز. تشوفون هذا الزيادة، ها الزيادة باخذ شوية وبعبي فوق غرشتي. تعطي نكهة وتعطي ريحه وتعطي طعم حلو لذيذ. يعني كل اللي بيزيد معاكم مو تعقونه. تعرفون بكره باخذ شوية كيلوين ليمون ولا كيلو ليمون وبسوي هذا. ماكو بشيء حرام، ماكو بشيء بالزباله ابدا. بحط شوي زيادة لانه وايد يعطي. هاي الحبة السوداء مع الزيتون يعطي نكهة. شفتوا؟ بعد باجي بس عادي، انا بالنسبة لي عادي. ها كنتي مع صديقاتها، مها قصدي مع صديقاتها، تحب صديقاتها.